السلام عليكم، مساء الخير، مساء الورد والياسمين يا احلى فراشات في قناتي. وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده يا رب. نرحب بكم ونرحبوا بجدد اللي انضموا معنا القناه. نقولكم نورتونا وشرفتونا ومرحبا بكم في قناتكم المتواضعه. خياتي وخوتي، دائما نذكركم تخلوا لي احلى واجمل جام على الفيديو، واللي فرحتني بجام ربي يفرحها بيعطيها وش راهي متبنيه في حياتها يا ربي. على بالي بلي طولت عليكم، مانيش ننزل لكم روتينات، سمحوا لي خياتي، والله غير الله غالب ظروف، يعني شويه وقت ما كاش. وبصح توحشتكم بزاف بزاف، على بالكم بلي كي نغيب عليكم في الروتينات والله غير نحس بواحد الفيد يقتل. لكن اكو تعرفوا بلي الجريات والدخلات تجري منه وتجري، والله غير الوقت ولا بزاف عزيز، وكما نقولوا النهار ولا يجري الوقت يجري ونهار يجري. المهم يا البنات، راني نطلع عليكم مره على مره لهنا في الروتينات، وراني نحط لكم وصفات، خاصه وصفات تاع المولد النبوي الشريف في القناه الثانيه مطبخ الفراشه. لهنا البنات، راني اليوم قلشت زعما شويه روحي، طيبت لهم فطيره، عندي شحال ما طيبتش فطيره. راكم عارفين رانا في الازمه تاع الزيت، ما عارفين لا نجرو مور الزيت لا نجرو مور الحليب، والله غير همي ضحك وهمي بكي زيت. صدقوني قعدت 3 ايام بلا زيت، حتى تاع زيت الزيتون خلاصت لي. من بعديك دبروا لي واحد الريطلايه دخلت عليها بفطيره، ما قالت لي جارتي كمليها بفطيره، من بعديك قعدي هكذاك طيبي غير الحاجه المفوره. هيا البنات، كل اللي عندها زيت يرحم بابكم، وين راهي تتبع الزيت؟ مانيش عارفه، احنا في بليده والو يبيعوها بالتخبيه، الحليب ما كاش. ربي يكون معنا وخلاص البنات. المهم لهنايا درت لهم هذيك الفطيره، وكان عندي شويه رفيس تونسي هذاك. شربت القهوه بالحليب البنات، ما نقدرش انا نصبر عليها. بعد ما شربت قهوتي هنايا البنات، هذيك القهوه تاع القهوه السوداء من خلاصه الفطر الريشي اللي قلت لكم راهي دايرت لي واحد النشاط وواحد القوه، والله غير هايله هاد القهوه، وليت ما نقدرش نستغنى عليها. يعني دائما نشربها مور القهوه هكذا للتخسيس البنات، على خاطر تنقص في الميزان هكذا خياتي. المهم، القهوه الكحله انا ما استغناش عليها، نحبها بزاف بزاف، لو كان ما نشربش القهوه كنت تعرفوا. المهم حبيبات قلبي، وش حوالكم؟ وش راكم دايرين فيها؟ كاش شعيا، كاش ميناش، كاش برد، بردت الحاله. احنا في البلاد بدا البرد هكا، بدا البرد يعض ويقرص. المهم خياتي، بصحتكم القهوه شوفوا شحال شابه. لهنا خياتي كتبوا لي في التعليقات البنات كاش تحضيرات المولد النبوي الشريف. الناس راهي بدات تخدم في الرشطه. البارح درت لكم فيديو طب في القناه الثانيه مطبخ الفراشه، اللي ما شافتوش غير تروح تشوفوا. اللي خاصه حبت تتعلم الرشطه درتها لكم من قلبي. حطيت لكم وصفه تاع الرشطه تاع الناس بكري، وصفه اصليه صحيحه كامل. التفاصيل المملة كما تعرفوني، خرجت ما شاء الله يا البنات. غير اللي ما حبش تتعلم هكذا البنات، غير اللي ما حبش تتعلم هكذا، خاصة الصغارات البنات تبعوا وتعلموا. معليش اذا ما نجحتوش فيها نهار الاولاني تنجحوا نهار زوج، رغم انه هذا الرشطة البنات ديالي تتعلموها في النهار الاول وراح تفرحوا بيها واحد الفرحة، والله حتى تقدروا ديروها مشروع منزلي جد ناجح. خاصة في المولود يطلبوا بزاف الرشطة، يعني الأغلبية يديروا الرشطة هكا الحفلات المدرسية، ولا الرشطة تجي خفيفة شوية على الطعام، خاصة انه نديروه العشاء هكذا البنات، يعني نديروا العشاء تاع المولود، ماشي نديروا الغداء، نديروا العشاء. المهم خياتي، الوصفة كاملة بالتفصيل الممل راهي في القناة الثانية. درت لكم الرشطة وطيبت لكم تاني الرشطة هكذا البنات. هنايا راني انا وسلسبيل، شوفوا البنات رانا نخدموا فيها. بزاف اخوات طلبوها مني عدة مرات، انا والله غير نعجز عليها صراحة، رغم انه انا تخرج لي ناجحة كما نقولوا، وصفة تاع بكري بكري يعني نعرفها، لكن نعجز عليها. يعني منين داك والله غير نشريها، وكي نشريها ما تعجبنيش تاع المحلات، تجي الاستيكي، وكاين تاع الفارينه تجي ماشي شابه، كي تسقيوها ما تشربش كامل هذيك المرقه، تبقى هك تعوم في المرقه هذيك. شوفوا لهنا خياتي خرجت ما شاء الله ما شاء الله. تبعوا معايا الفيديو للاخير كالعاده البنات، تنسوش الجام على الفيديو. حنايا في تيبازا ولا البليده نحتفلوا بالمولد النبوي الشريف. بزاف اخوات يقولوا بدعه، وكل وحده واش تقول على المولد النبوي الشريف. حنايا
كي حلينا عينينا لقينا جدودنا وموالينا والجيران ولا فامي كامل يحتفلوا به، يديروا صدقه البنات. هذا كل واحد على واش يصدق، يفرحوا دراري صغار. كنا نغنيو هكذيك مولود يا مولود مولود انبي لله يمينة ولدت صافي، صح ولا لا لا؟ شتوشا كنا نغنوا بكري؟ قولوا لي لا لا، قولوا لي نغنوا طلع البدر وبزاف بزاف بزاف يعني اناشيد هكا كنا نشدوهم هكذا، نقعدوا هكا جماعه وكامل كما كنتوا تشوفوا البنات. شوفوا الرشته تاعي، قولوا لي ماشي شابه، خفطوا جام ديروا الجام يا البنات، نعطي لكم غير الوصفات الشابه ونخرجها لكم كامل، ما نخبي معكم لا سر لا والو، انا ديريكت. شحال من وحده تقولي اسمع كي توري الوصفه هكذا من قلبك وتوري لهم كامل المراحل وكامل، تقولي صافي واش خليتي لنا ديريها انت كمشروع علاه توري لهم. بصح خياتي الرزق على ربي، هكذا خياتي الرزق على ربي. كاين اللي يخدموا قلبهم كحل والله ما عندهم لي كليون، كاين اللي قلبهم هكا فحشوش وقلبهم ابيض، وكي تروحي ليها تقول لها وري لي هذيك الوصفه مالغري هي تكون هكا دايرتها وصفه تجاريه، بصح والله غير تمدها لك، بصح والله لي كليون والله ما يخلصوا من عندها. يا والرزق على ربي يا البنات، والله غير الرزق على ربي، هكذا خياتي. المهم كما راكم تشوفوا خياتي، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله هكذا، باش نحفزكم تروحوا تشوفوا الفيديو في القناه الثانيه مطبخ الفراشه، ولا ضغطوا فقط على عنوان الفيديو تلقاو صندوق الوصف، نحط لكم الروابط تما هكذا. واللي راحت ما تنساش دير الاشتراك القناه وتفعل زر الجرس، تخيروا الاختيار الاول باه يوصلكم الاشعارات. وايضا خلوا لنا جام على الفيديو، كتبوا لنا تعليقات، ديروا لنا يا سيدي القلوبه، ديروا لي 5 6 قلوبه في التعليقات هكذا البنات، تعليقات بزاف، كثروا لي التعليقات. شوفوا كيفاش خرجت شوفوا ما تتلاصق ما تتقطع ما تتعجن والو، خرجت ما شاء الله صفرات هبه. شوفوا خياتي حوحوش كنروحوا. ياك انا كي نخدم حاجه قد غير نتبع فيها يا عمري شحال شابه، يما كي خرجت لي شابه تقول لي جارتي اسكتي قولي ما شاء الله الله يبارك، دوك تعيني روحك باللي راهي جارتي تقول لي هذه الكلمه، دوك تعيني روحك نفرح كي نخدم حاجه شابه. المهم يا البنات، على بالي باللي كاين بزاف اللي ما يعرفوش يخدموا الرشطه، يعني العجينه تاع الرشطه، ولا اللي كاين يسكنوا في بعض الولايات الداخليه مثلا كما الجلفه والصحراء وكامل ما عندهمش الرشطه، يعني ماذا بيا تتعلموا وديروا الرشطه وتذوقوها، علاش لا كيما حنا نتعلموا هكا وصفات تاع الغرب وصفات تاع الشرق ونديروهم يعني حنايا، لانه هذوك الوصفات كيما الشخشوخه كيما الزيراوي كيما البسيسه يعني ماهمش تاوعنا، بصح نديروهم هكذا باش نذوقوا يعني كامل الاكل التقليدي الجزائري هكذا خياتي. وان شاء الله تعجبكم الوصفه تاعي، ولا عجبتكم ما تنساوش تبارطاجوها هكذا مع الاهل والاصدقاء ديالكم، وفرحوني بجام ربي يفرحكم. هنايا البنات الماء ما كاش، عندنا فيه 5 ايام والله غير ازمه كارثه، واش نقول لكم واش نخلي، لا دوش لا حاشاكم بيت الراحه والو يا والو، كل حاجه تحتاج الماء، الحوايج ماشي مغسولين كارثه. مانيش عارفه علاش ولا ولاو ما يطلقولناش الماء، رغم انه الماء كاين. تخيلوا 5 ايام حتى ولينا باش نجيبوا الطونو ما كاش والو، باه نشربوا الماء ما كاش. ربي وكيلهم، وانا دائما نقولهم باللي لو مارمو هذيك البلديه رجال يروحوا يوقفوا لها تما والو، ما كاش اللي يروح، ما كاش ما على بالهمش كامل وكي يجوا للدار يقول لك راكي تخسري انت في الماء، راكي ديري انت في الماء وكي تعلمي. ايوي هذه هي الجزائر الجديده. الله غالب. المهم يا البنات، غسلت هذوك المواعن هكا، شليتهم غير حاجه خفيفه برك، ما نكذبش عليكم انا نحب نخدم شغلي في الماء، نحب الماء بزاف معليش. المهم البنات، كاينه واحد الاخت سقساتني على هذا الطابله، قالت لي اسماني حابه نشري بصح خفتها. شوفوا خياتي هذا الطابله صح هي صح شويه فراجيل، هي ماهيش تاع كوزينه. انا كانت الطابله اللي عندي تكسرت لي، جبت هذه. شوفوا هي صح طابله شويه، بصح الكراسات تاعهم كارثه، عباك بلي تكسروا لي كامل. انا عاودتهم درت لهم اللوح بس مخدومين كيش واحد اللوح داير كي الكارطون ماشي شابين، الكراسات تاعها ماشي شابين، الطابله شويه بصح تاع صالا مونجي يعني تاع صالون ماشي تاع كوزينه ماشي تاع كل يوم هكذا خياتي. هي مليحه هكا للضياف، صح تفتح تولي كبيره وكامل، وصح الشكل تاعها شباب وهي زجاج وكامل. انا شريتها 3 ملايين و600
700. بصح ماهيش بخاطيك بزاف تعيي، يعني كاسه تاعها شوفوا عاودتهم كامل عند المرويزي دار لنا لوحه. اباكم طلعت انا مره هكا باش نطلع فوق الفريجيدان، طحت تكسر بيا الكرسي، ماشي لوح البنات. المهم كحلوش يقلبوا بيض راهو هذه اليامات فنيان شويه، ماشي فنيان، كتشوفوا واش يلعب معاه انيس. لهنا كي نضج لهنا يحوس ياكل وقطلع لي فوق الطابله تاع كي شغل مدي لي ناكل، كان راقد شبع رقد حتى كبر قبل وقته. قالت لي ساسبي ماما راهو كبر. ولا هذيك الفلفل تاني مازلت تاني نخدم في العلا تاع شتا، مره على مره نشي 2 كيلو 3 كيلو 5 كيلو نخدم هكذايا. هذيك درسه تاع الطرشي ولا تاع الطماطم ولا تاع الفلفل ندسها البنات هكذايا نسحقها لشهر رمضان ولا لشتا للوبيا ولا عدس. وهنا خياتي الغذاء تاعي درت الرشطه هذيك اللي طيبتها اللي درتها معاكم كما راكم تشوفوا البنات. درتها مرقه بيضاء بالدجاج، الوصفه راهي في القناه الثانيه تاني البنات، حطيت لكم طريقه صنع العجينه وحطيت لكم طريقه طهي الرشطه هكذا خياتي. واللي حبت تروح تشوفها نخلي لكم الروابط في صندوق الوصف، اللي حبت تشوف الطريقه ما تنساوش فقط دعموا الفيديوهات بجام وخليوا لنا تعليقات تاعكم. المهم يا البنات طليت عليكم بهذا الفيديو الخفيف وظريف، وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله الرشته تاعي تكون عجبتكم، ونتمنى انه كامل تتعلموا الرشته. اللي عندها ماشينه تاع بقلاوه تتعلم الرشطه يا خياتي، ما كاش كيما صنعت اليدين. واللي عندها شهريه قليله ولا تخدم وتبيعها راهي مطلوبه بزاف في المناسبات، خاصه المولد النبوي الشريف كما راكم تشوفوا البنات. يعني تحفت هاد البلا خرج ما شاء الله، خرجت بنينه بالبزاف كما كنتوا تشوفوا. المرقه جايه بيض الله. عطيت لكم كامل الملاحظات والاسرار باه تنجحوا فيها. ما بقى لي غير نقول لكم خياتي العزاز تهلاو في روحتكم بزاف وان شاء الله ما زيدش نطول عليكم. فقط عندي هكذايا ظروف نجوزها البنات ونرجع لكم ان شاء الله بقوه. وتبعوا القناه الثانيه اللي راني نحط لكم فيها الوصفات، راح نحط لكم الروابط في صندوق الوصف. ضغطوا دائما على عنوان الفيديو، نحط لكم الانستغرام هكذايا، رابط الواتساب اللي حابه تخدم معنا في شركه يعني المنتجات الطبيعيه. نقولها مرحبا بكم، نقول لكم شهيتكم في الجنة. تهلاو في روحتكم بزاف. نحبكم خياتي. سلام.